بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن في ذلك لآيات لقوم ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء وكل أتوه داخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا. يا أمير النغمات. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سبحان الله. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات
شاء الله ما شاء الله. وكل آتوه داخرين وكل آتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب وهي تمر مر السحاب صنع الله صنع الله وكل صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما يفعلون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا سبحان الله. أكرمك الله يا شيخ. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون سبحان الله. ويوم ينفخ في الصور ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون يوم ينفخ في الصور ففزع من
وكلنا توه داخرين وكلنا توه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله صنع وكلنا توه داخرين وكلنا توه داخرين وكلنا توه داخرين وكلنا توه وكلنا توه وكلنا توه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة تمر مر السحاب صنع الله يفتح عليك يا مولانا، الله يفتح عليك. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون بسم الله الرحمن
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله